العام من مبيع وصيانة الكاميرات ومعدات التصوير، وهو مركز بواكب كل جديد بعالم التصوير على مستوى العالم. اليوم جودي عم نحكي عن فقرة بنحبها كل الشباب.